سيارة حلمي كان اصنع سيارة. الحقيقة من طفولتي أحب هاي الهواية، أحب هواية الاختراع، التصليح، الأدوات الكهربائية، أحب شلون تشتغل، شلون طريقة عملها. السيارات القديمة، أحب هذا الطراز. عمري ما أحب هاي السيارات القديمة، الطراز اللي الانتيك المرتب، حبيت أصنع هاي السيارة. بلشنا نشوف عليه كلش موهبة عالية من هو طفل، وكان دائما يصنع ألعابه بإيده مثلا. يصنع كل شيء يقدر عليه، أهم شيء الأدوات المشكلة ماكو. هنا العيق أدوات، الدعم مشكلة.